شو رأيك نطفي الضوء؟ لا هيك أحسن. لساتني مو مصدقة. وأنا كمان. مبسوطة جوان؟ لا تكوني مو مبسوطة. بالعكس كتير مبسوطة. بتعرفي إنه أنا ما بيهمني هالشي أبداً. طالما إني عم شوف حالي جوا عيونك فهاد هو كل شي بدي إياه. أنا فيني أقضي حياتي وأنا ضاممتك لقلبي. أصبح شو عم نستنى لسه؟